بفتحة 8 ملم، هي هاي الفتحة اللي نحن بنعمل فيها الجراحة المنظارية للعمود الفقري. تكنولوجيا كثير متطورة، إلها ميزات كثير كبيرة، من بينها إنه الالتهاب أقل، الألم أقل بكثير، ما في أي رد للأنسجة والعضلات، وهذا الشيء مهم كثير. ال rehabilitation تبع المريض بيكون أسرع بكثير. وهي حالة مريضنا اليوم اللي نحن عملناها، عبارة عن انزلاق حاد بين الفقرة الرابعة والخامسة لمريض سببت له صعوبة كثير كبيرة بالمشي. العملية استغرقت حوالي 40 دقيقة. من خلال هاي العملية المريض رح يكون قادر على المشي ويطلع على بيته بنفس الليلة اللي نحن ممكن نحن نعملها جراحة اليوم الواحد. هي هي ميزات الجراحة الفقرات بالمنظار. جراحة الفقرات بالمنظار متوفرة بمستشفى الكفيل. الشيء الثاني انه اللي بنحب نأكد عليه بانه المريض ما بيضطر لياخذ ادوية antibiotic او مسكنات اكثر ما بعد هيك نوع من العمليات، وهي نقطة مهمة كثير لانه نحن مثل ما بنعرف كل ادوية لها side effect.